السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو اللي غادي ندير فيه الشرح ديال واحد الاكزامان اللي هو سو فورم دو كو سي ام الخاص بالكونطابيل جينيرال ديال السيمستر 2. هاد الاكزامان هو الخاص بالكلية ديال الاقتصاد في ابن زهر اكادير ديال البروف العبوبي. دونك ان شاء الله غندير لكم الكوريكسيون ديال هاد الاكزامان وغنشرح لكم لي بارتي اللي كاينين في هاد ليكزامان بالتفصيل، كل بارتي وكيفاش كنجاوبوا عليها. دونك بالنسبه لهاد ليكزامان فيه تروا ديال لي زيكزيرسيس. فيه واحد ليكزيرسيس خاص بلي زيفيت كوميرس، واحد ليكزيرسيس خاص بلي زامورتيسمون، وواحد ليكزيرسيس خاص بلي بروفيزيون. دونك هادو هما الدروس اللي كاينين في السيمستر 2. نبداو بالبارتي الاولى ديال لي زيفيت كوميرس. دونك قالوا لي l'entreprise BHM a effectué les opérations suivantes. Donc واحد l'entreprise، donc هذه هي اللي كتمثل الفورنيسور، هذه هي l'entreprise. شنو دارت؟ Le 1.6 vente de marchandises montant brut 40 000 dirhams, remise 2%, escompte 5%, TVA 20%, réglé par l'effet de commerce numéro 1 au 31/2, au 31/8. Donc le 12/6, le BHM endosse l'effet de commerce numéro 1 à Samir. Le 11/7, Samir remet l'effet de commerce numéro 1 à l'escompte et reçoit le bordereau d'escompte numéro 43. Taux d'escompte 12%, commission bancaire 25,2 dirhams, TVA sur ajout 10%, nombre de jours 50 jours. Le 1/9, Samir reçoit de sa banque la veille de l'encaissement de l'effet numéro 1. Donc, première question, au 1.6 le BHM doit. Donc, يعني أول حاجة نحاول أنني ندير لوبيراسيون ديال لو 1.6. نديرو لوبيراسيون ديال لو 1.6. نحاولوا أننا نديرو لوبيراسيون ديال لو 1.6. دونك لو 1.6 عندي فاكتور. دونك غادي ندير هاد الفاكتور. دونك المونطون بغيت ديال هاد لا فاكتور هي 40,000 درهم. هذا هو المونطون بغيت. وي عطانا قال لنا كاين الروميز ديال 2%. دونك الروميز راه كيتكالكيلا على هذا، دونك غنقصوه 2% في 40,000 عطاتني 800. الروميز كيتنقص باش يعطينا النت كوميرسيال كيساوي 39,200. من بعد كاين الاسكونت. اسكونت عاد كنقصوا الاسكونت. هذا اسكونت فينونسيير، ريدكسيون فينونسيير اللي هو 5%. طيب الاسكونت يتنقص 5% من هذا، الا جينا 39,200 ضربناها ب 5% عطاتيني 1960. دونك الا جينا نقصنا الاسكونت عطينا النت فينونسي. النت فينونسي هذه ناقص هذه عطاتني 37,240. 37,240. من بعد التيفيا، تيفيا ماجوراسيون كتزاد، تيفيا 20%. دونك التيفيا تحسب على هذا. دونك نشدو 20% نضربوها 37,240 اعطيني 7,448. دونك تيفيا ماجوراسيون كتزاد. الى زدت تيفيا غادي يخرج ليا نت ابي. النت ابي هو لا سوم ديال هادو، اخرجنا 44,688. دابا الى جينا نديرو لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لوبيراسيون نكونطابيليزيها. دونك اول حاجه شنو عندي؟ اول حاجه عندنا فون دو مارشانديز. كنعرفوا ان فون دو مارشانديز توجور راه تيتكريديتا. دونك غنديرو فونت دو مارشانديز غادي تكريديتا. غادي تكريدا بكومبيان؟ الفون دو مارشانديز كيدخل بالنت كوميرسيال، يعني غيدخل ب 39,200 فون. دونك هنا الموين دو بايمون قال لك اكريدي، ولكن بالافي دو كوميرس. الا رجعنا دابا لوبيراسيون قال لك ان المارشانديز باغ افي دو كوميرس، يعني خصنا نديرو هنايا نديرو
client effet à recevoir. client effet à recevoir. لأن هذا الطريقة باش كندير الكرياسيون ديال لي فيت كوميرس، حيت هذا ديال لا دات دو لا كرياسيون. دونك هنا المونطون كيدخل بالنيت ابيي، غيدخل لينا بالنيت ابيي ب 40688. دونك عندنا اسكونت، هذا بيع. دونك الاسكونت غادي يكون اسكونت اكوردي. اسكونت اكوردي، الاسكونت اكوردي غيدخل ب 1960. غتبقى لنا اخر حاجه تي في عن البيع. دونك غتكون ايطا تي في فاكتوري، غتكون ايطا تي في فاكتوري. وايطا تي في فاكتوري راه غتدخل بالمونطون ديال التي في اللي هو 7448. دابا نشوفوا لي ريبونس. قال لك لي ريبونس اون كريديتي فون دو مارشانديز. راه كنكريديتي الفون دو مارشانديز، ولكن الفون دو مارشانديز راه كيتريديتا بهذا المونطون 33200. ما غاديش كريديتا بالمونطون بغيت، هذيك خطا. اون كريديتي فورنيسور اف ابي، لا علاقه، هذا ما كايناش. اون ديبيتي لي كليون اف ريسيفوار، كان ديبيتي الكليون ولكن كيديبيتا بهذا المونطون. هي الجواب الصحيح هو دي. صافي، الا جبتوا هاد لي كريتير الجواب الصحيح هو دي. هاد الاجوبه هما اللي صحاح. دابا قال لك لو 12 on doit. شوفوا l'opération de قال لك l'entreprise BHM endosse les faits de commerce numéro 1 à Samir. دونك ملي كيكون لوندوسمون شنو كنديروا؟ لوندوسمون يعني لونتربريز هادي راه كيتسالى شي واحد اخر. دونك كنديبيتي الكون ديال الفورنيسور وكنكريديتي هاد كليون اف ا recevoir. دونك كريديتاو بنفس المونطون ديال هذا اللي هو ديال اللي فيه 44688 44688. يعني بالنسبه لي زيكريتور دونك قال لك اون كريديتي افي ا ريسيفوار ب 33200. نو كيتكريديتا كليون افي ا ريسيفوار بهذا المونطون. ها هو يعني هذا هو صحيحه. ها هي تشوفوا كيتكريديتا بهذا 44688. دونك هي دي صحيحه. وكان ديبيتي الفورنيسور ها هو بنفس المونطون. الجواب الصحيح هو بي او دي. دابا لو 26 سمير دوا، شنو خصو سمير يدير؟ شوفوا لو 26 شنو وقع. لو 26 قال لك سمير غومي لي فيت دو كوميرس نيميرو 1 à l'escompte et reçoit le bordereau discount numéro 3 taux discount 12%, commission bancaire 25.5 تي في. يعني دابا غنديرو داكشي ديال لي كالكيل ديال الاسكونت بالنسبه لي فيت كوميرس. دونك اول حاجه نحسبوا الاسكونت اور تاكس. الاسكونت اور تاكس هو لا فالور نومينال ديال لي فيت كوميرس اللي هو 44688. غنضربوا في لوطو ديسكونت. لوطو ديسكونت عطاو ليا هو، عطاونا لي طو ديسكونت هو 12%. يعني نضربوا في 12 عطاونا النومبر دو جور هو 50. غنضرب 50 غنقسم على 36000. دوك غيعطيني الاسكونت اور تاكس اللي هو 744.8. دونك هذا هو الاسكونت اور تاكس. دابا نحسبوا التيفيا. التيفيا اش كتساوي التيفيا؟ التيفيا هي كنشدو الاسكونت اور تاكس 704.8 كنزيدوه لي كوميسيون بونكير اللي هو 25.2 وكنضربوا كلشي في 10%. حيت التيفيا كتسب 10% ديال هادي 10% دوك نجمعوهم نضربوهم في 10% باش تعطيني التيفيا. تعطينا التيفيا هي 77 درهم. من بعد نحسبوا الاجيو تي تي سي. بالنسبه للاجيو تي تي سي هما الفالور الاسكونت اللي هو 744.8 زائد لي كوميسيون بونكير 25.2 زائد تيفيا اللي هي 777 باش تعطيني ان الاجيو هما 847. من بعد لا فالور اسكونتي. لا فالور اسكونتي هو المونطون باش كيديبيتا البنك. لا فالور اسكونتي هو الفالور نومينال 44688 ناقص الاجيو تي تي سي 147 باش تعطينا لا فالور اسكونتي 43841. دونك درنا لي كالكول. دابا نشوفوا كونطابيليزاسيون. قال لك دابا بالنسبه لسمير شنو غيدير؟
سمير الا جينا نكونطابيليزو بور سمير اللي هو اللي دار ليسكونت، كنشوف هذاك السيد اللي دار ليسكونت. دونك ديما في الاسكونت شنو كندير؟ كنديبيتي لا بانك، كنديبيتي انتيري بانكير سيغ لي زوبيراسيون دو فينانسمون، انتيري بانكير سيغ لي زوبيراسيون دو فينانسمون، وكنديبيتي سيرفيس بانكير او TVA récupérable sur charge. وبالنسبه لهنا كنكتبوا في الكريدي كنكريديتي كريدي ديسكونت، كريدي ديسكونت. المهم لو مونطون لا بانك يدخل فالور اسكونتي اللي هي 43841. انتيغي بانكير سيغ لي زوبيراسيون دو فينانسمون كيدخل بالاسكونت 144.8. السيرفيس بانكير المونطون ديال السيرفيس بانكير هو 25.2 درهم. الايطا TVA هو TVA 77 درهم. و لو كريدي ديسكونت كيدخل بالفالور نومينال اللي هو 44688. ابخي نشوفوا الجواب الصحيح. دونك هنا قالوا لي باننا كنكريديتي كليون ايفي ا روسوفوار. دونك الكلمه دي ما كاينش كريديتي كليون ايفي ا روسوفوار لانه ديجا كريديتاف بالنسبه من دار انا قبل راه ما جاوبتش على هاد الكيسيون 3. المهم نجاوب لكم الكيسيون 3 بعد اول حاجه. مشيت ديريكتومون لوبيراسيون ديال لو 11 7. المهم بالنسبه ل 12 6 قال لك لوندوسمون كونطابيليزي لوندوسمون عند لونتربريز بي اش ام. بقى لنا سمير شنو غيدير بالنسبه لوندوسمون عندنا داك الطرف الاخر اللي مستافد من لوندوسمون. دونك شنو كنديروا؟ كان ديبيتو لي كليون افي ا روسوفوار وكان كريديتي لي اش الكونت ديال الكليون. هذا بور سمير يعني كان كريديتيو كليون ايفي ا روسوفوار، عفوا كان ديبيتو كليون ايفي ا روسوفوار بالفالور نومينال يعني دي صحيحه. ها هي. وكان ديبيتي وكان كريديتي لو كليون لو كونت كليون، كان كريديتي لو كونت كليون كان كريديتي بالفالور نومينال. هذا راه ديبيتي يعني الجواب الصحيح هو الدي. هذا هو الجواب الصحيح الدي. دونك بالنسبه ل 6 عندها علاقه بلوندوسمون. دابا نشوفوا الكيسيون 4. كيسيون 4 عنده علاقه بهذا الاسكونت اللي حسبت. دونك لي اسكونت لونتربريز بي اش ام شنو خصها دير؟ اصلا لونتربريز بي اش ام راه هاد لي فيت كوميرس راه دارت ليه لوندوسمون، يعني هي ماشي هي اللي دارت الاسكونت، يعني ما يمكنش هي ما كتدخلش في الاسكونت، يعني اوكان ريبونس ديريكتومون. انت ما عندهاش علاقه واش لونتربريز بي اش ام هي اللي دارت الاسكونت. نو، لونتربريز بي اش ام راه دارت لوندوسمون. ما يمكنش هاد لي فيت كوميرس دير لوندوسمون وتعاود دير ليه الاسكونت. نو، هي ما عندهاش علاقه بالاسكونت. الاسكونت عنده علاقه بالحامل ديال لي فيت كوميرس، هذيك اللي عنده لي فيت كوميرس. واللي فيت كوميرس راه انتقل من لونتربريز بي اش ام لكليون سمير، يعني البي اش ام ما عندهاش علاقه كاع بهاد الاسكونت هذا، يعني ما عندي تاي اكريتور اوكان ريبونس يعني اوكان اكريتور. دابا نشوفوا بور لونتربريز سمير دابا هو اللي دار هاد ليسكونت هذا. دونك سمير هو اللي يدير هاد ليكريتور اللي شرحت لكم. اول حاجه كريدي ديسكونت ب 44688. هذا درت لكم الكريتير هي باينه ديك الكريديتا. شنو ايضا؟ انتيغي بانكير سي زوبيراسيون دو فينانسمون كي ديبيتا، ها هو ديبيتا ب 47744.8. ها هو ديبيتي انتيغي بانكير سور زوبيراسيون دو فينانسمون. دونك الجواب الصحيح تاع بي صحيحه. دونك بي صحيحه. سي ديبيتي ايتا TVA ريكوبيرابل سيغ 77 راه لقيناها، ولكن لا بنك راه كيدخل بالفالور اسكونتي. الفالور اسكونتي ديال لا بنك راه حسبناها لقينا فيها 43841. هو قال لي هنايا 44 يعني خطا. الجواب الصحيح هما بي سي دي. دابا لو ان 9 شوفوا لوبيراسيون ديال لو ان 9. لو ان 9 سمير غوسوا دو سا بنك لافي دو لونكيسمون. سمير جا واحد لافي من لا بنك قال لي بان هذاك الكليون راه جا خلص لي فيت كوميرس، يعني صافي. دونك لا بنك شنو كيدير في لا دات ملي كيوصل لا دات دو ليشيونس واحد ليسكونت اللي هو ديجا واحد لي فيت كوميرس ديتا اسكونتي. دونك كيجي لا دات دو ليشيونس كاين ديبيتي الكريدي ديسكونت وكان كريديتي كليون افي ا روسوفوار. هادو كيدخلوا بجوج بلا فالور نومينال. لا فالور نومينال هي 44688.
44688. Donc غنشوفوا les écritures. بالنسبة ل 9 Samir doit débiter la banque, non. Débiter crédit d'escompte, oui صحيحة. Crédit client, non. Crédit client est fait à recevoir. Donc B et D هما اللي صح. Donc نشوفوا question suivante. هادو question de cours. Lors d'une opération de d'un effet de commerce, يعني في واحد العملية ديال لا prolongation ولا prorogation يعني التمديد ديال الاجل ولا renouvellement ديال ليفي دو كوميرس. لو كليون دوا شنو كيدير لك؟ شفنا دوك لي زيتاب اللي شرحت لكم الكور ديال لي زيفي دو كوميرس. يعني مثلا لي كليون ما كيقدرش انه يبيي هذاك لي في دو كوميرس ولا يريغلي لي في دو كوميرس على ليشيونس. دونك يمشي عند الفورنيسور وكيطلب منه انه يدير ليه التمديد ديال لي في دو كوميرس. دونك شنو كيدير لي كليون؟ اول حاجه خاصو انيلي لي في القديم. بوغ انيلي في القديم donc aligner l'ancien effet en débiteur fournisseur effet à payer. Oui, صحيحة. Qui débiter intérêt bancaire ces opérations de financement. Donc هذه عندها علاقة بالإسكونت ما عندهاش علاقة بالرونوفلومون. Débiter état récupérable sur charge. Oui, كي débiter état récupérable. Mais دابا ملي كيحسب عليه l'effet جديد دابا ملي كيانيلي l'effet القديم. دابا ملي كيدير لي لانيلاسيون ديال l'effet القديم شنو كيدير؟ ملي كيانيلي l'effet القديم راه هادو ديجا شرحت لكم في الكور. ها كيفاش كنديروا في الانيلاسيون ديال لي فيت كوميرس باش يكون واحد البروغاسيون ولا برولونغاسيون. دونك اول حاجه كنديروا لانيلاسيون ديال الفيت راه شي لي كليون. دونك كنديبيتي فورنيسور اي في ا بيي وكنكريديتي فورنيسور فالور نومينال. دونك كنديبيتي ايضا فورنيسور انتيري دي زومبران اي دي ترا ماشي انتيري بانكير سيز اوبيراسيون دو فينانسمون. هذا هو اللي كيديبيتا. وكنديبيتي ايتاتيفيا ريكوبيرابل كنكريديتي فورنيسور اي في ا بيي. يعني دابا هنا هاد انيلاسيون صحيحه ولكن هذه خطا. لو كان دار لي انتيري دي زومبران اي دي ترا صحيحه. دونك كنديبيتي ايتاتيفيا ريكوبيرابل سور شارج. ها هي شفتوها كديبيتا. ها هي aussi créer le nouvel effet en créditant fournisseur effet à payer. Donc هي كنديروا كنكريديتي fournisseur effet à payer. Donc الجواب الصحيح هو A C D. Lors d'une opération de prorogation de l'échéance d'un effet de commerce, le fournisseur كيدير العكس لي زيكريتير ديال لو كليون. يعني annulation de l'ancien effet en créditant client effet à recevoir. صحيحه. Créditer intérêt produit assimilé. صحيحه. Créditer étativia facturé. صحيحة. Créer le nouvel effet en débitant client effet à recevoir. صحيحة. يعني A B C D صح. هو بالنسبة le fournisseur. Donc كان créditer client effet à recevoir. كان débiter client effet à recevoir بالنسبة للكليون l'effet جديد. Donc intérêt produit assimilé qui crédita ou étativia facturé qui crédita. هما. هيا ايتا تي في كريديتي انتيري برودوي اسيميلي كريديتي هذا ديبيتي كلشي هذا. دونك هذا مفهوم. دونك هذه لا بارتي ديال لي في كوميرس نتمنى انكم استفدتوا منها. دابا ننتقلوا للبارتي ديال لي زامورتيسمون. ننتقلوا للبارتي ديال لي زامورتيسمون. دونك بالنسبه للبارتي ديال لامورتيسمون عندنا تمرين. Le 4/5/2015, l'entreprise BHM a acquis une machine industrielle au prix TTC de 26 400 dirhams, TVA 20%, frais d'installation hors taxe 2000, amortissable sur 5 ans. Cette machine a été cédée le 25/2/2018 à crédit. Donc, question 9. أول حاجة l'auto linéaire. Donc, حسبوا l'auto linéaire auto dégressif. Donc, la durée de vie 5 ans. نبداو بالطو linéaire. ولا طو كونستون لينيير ولا كونستون بحال شنو كيساوي الطو لينيير؟ هو 100 على ان. يعني 100 على 5 دونك يساوي 20%. يعني الجواب صحيح. لو طو ديغريسيف. طو ديغريسيف كيساوي طو ديغريسيف. دونك ديغريسيف هو لو طو كونستون مضروب في الكويفيسيون. كنشدو لو طو كونستون ولا طو لينيير كنضربو في واحد الكوفيسيون ولا هكا. والكوفيسيون على حساب لا ديغي دو في. دابا عندنا لا ديغي دو في 5 دونك يعني ان الكوفيسيون راه هو 2. يعني باش نحسب لو طو ديغريسيف غنشد لو طو كونستون 20% نضربو في 2 الدوبل دونك يساوي 40%.
هذا هو الجواب الصحيح. شوفوا الكيسيون نيميرو دي قال لك دير لو طابلو دامورتيسمون. غنديرو لو طابلو دامورتيسمون. اول حاجه قبل ما ندير لو طابلو دامورتيسمون خصني نلاحظ واحد الملاحظه مهمه، هو ان المونطون تاع لي تي تي سي، وايضا عندي واحد الفري دانستالاسيون. دونك يعني ان لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري لا خصها تكون اور تاكس. شنو هي البري داكيزيسيون، البري داكيزيسيون اور تاكس زائد لي فري d'installation اور تاكس. يعني خاصني نحسب لا فالور دوريجين اور تاكس. انا درت لكم لي كالكول. دونك كنحسبوا لا فالور دوريجين اور تاكس. هو عطاو لي تي تي سي، هذا البري داكيزيسيون 26 نقسم على 1.2 باش نحول اور تاكس، وغنزيد لها لي فري دانستالاسيون باش تعطيني 24,000. دونك بالنسبه للسنوات هو ان قال لي بان لا دات داكيزيسيون كانت في 4 في شهر 5 2015. دونك 4 في شهر 5 2015. دونك في لا ديغي دو في فيها 5 ans. يعني امتى توتالمون امورتي. دونك امورتا خصني نحسب بالشهورة شحال من شهر باش ندير التقسيم. دونك الا درت الطابلو هذا بدا في شهر 2015. دابا 2015 شهر بقات فيه، هو دخل في شهر 5. دونك بقات فيه 8 شهور. من بعد 2016 عام كامل، 2017 عام كامل، 2018 عام كامل، 2019 عام كامل، ولكن خصني واحد 4 شهور باش نكمل 5 ans. هاد 4 شهور في 2020. هو التقسيم. هنا دابا عندنا امورتيسمون كونستون. امورتيسمون كونستون يعني ان لا باز دو كالكيل هو لا فالور دوريجين. جميع السنوات عندهم نفس الباز دو كالكيل اللي هو 24,000 درهم. دونك جميع السنوات ندير لهم 24,000 درهم. لوطو هو 20%. يبقى جميع السنوات نطبق عليهم نفس لوطو اللي هو 20%. 20% et 20%. بالنسبة للأنويتي، الأنويتي ديال العام الأول، يعني الأنويتي دو 2015. دونك كيفاش كتحسب الأنويتي؟ الأنويتي هي الفالور دوريجين ولا باز دو كالكيل، هي 24,000 درهم. نضربوها في لوطو اللي هو 20%، وغنضربوها الى جينا كنشوفوا هنا عندي 8 شهور، يعني ضروري خصني نخدم البروراتا. دونك 8 مقسومه على 12 اللي عندي الشهور ونحسبها. دونك الى حسبتها عطاتني 3200. دونك غنجي نكتب هنا 3200 هي ديال الانويتي. بالنسبه 2016 2017 2018 كتلاحظوا بانهم كلشي عام كامل 12 شهر، يعني ما كانش فيها القضيه ديال الشهوره. دونك هادو كلهم غادي يكون عندهم نفس الانويتي. دونك يعني انويتي ديال العام لان خدام بلامورتيسمون كونستون. دونك 24,000 غنضربها ديريكتومون في 20% لانهم شهر عام كامل يعني 12 في 12. دونك تعطيني 4800. دونك 4800 فيهم كلشي بربعاهم 4800 4800. بقى لي العام الاخير هو الانويتي دو 2020. 2020 في 4 شهور يعني نفس الطريقه، ولكن نشد باعتبار البروراتا. 24,000 غنضربها في لوطو 20% وغنضربها في 4 على 12. دونك عطاتني كتساوي ليا 1600. دونك لو كيميل راه باين، لو كيميل كنبقى نكيميل. هادي العام الاول هو الانويتي جديد الاولى، كنزيدو هادي زائد هادي تعطيني 8000 زائد 4800 12800. 12800 زائد 4800 هي 17000 عفوا 17600. 17600 زائد 4800 هي 22400. اونفان 22400 زائد 1600 هي 24000. ديما العام الاخير لو كيميل خصو يساوي لا فالور دوريجين. الفي ان ا هو لا فالور دوريجين، هو لو كيميل تاع بالنسبه للعام الاول 24000 ناقص 3200 عطاتيني
20,800. من بعد العام الثاني 24,000 ناقص 8,000 تعطينا 16,000. العام الثاني 24,000 ناقص 12,800 تعطيني 11,200. عام رابع 24,000 ناقص 17,600 تعطينا 6,400. العام الأخير ما قبل الأخير 2400 ناقص تعطيني 1600. اي اونفا آخر عام هو زيرو. دونك هذا هو الطابلو. دابا نمشيو نجاوبو على لي كيستيون. دونك الكيستيون الأول قال لك لو طابلو دامورتيسمون لانويتي لينيير ديال 2015 إلا رجعنا للطابلو شحال لقينا في لانويتي؟ لقينا 3200. ها هي. دونك يعني الجواب الصحيح هو أ صحيح. دونك لانويتي لينيير دو 2015 دونك راه خطا هادي. لانويتي لينيير دو 2020 شوفوا 2020 شحال خرج لنا فيه 2020 الا كتلاحظوا 2020 خرج لنا فيه ها شحال 2020 1600. دونك يعني الجواب الصحيح هو دي. دونك يعني الجواب الصحيح هما ا او دي. دابا لو طابلو دامورتيسمون لي كيميل لينيير دو 2016 شوفوا لو كيميل ديال 2016 ها هو 2016 ها هو لو كيميل ديالو هو 8000. دونك يعني صحيحه ا صحيحه 8000. Le cumul linéaire de 2017 شوفوا لي كيميل لينيير ديال 2017 فيه 12800 12800 يعني صحيحه بي. الفي ان ا لينيير ديال 2018 الفي ان ا ديال 2018 الفي ان ا ديال 2018 خرجت لي 6400. دونك هو دار لي 6400 يعني جواب صحيح. الفي ان ا لينيير ديال 2019 الفي ان ا لينيير ديال 2019 ها هي خرجت لنا فيها 1600. دونك هو دار لي نيت 1600 يعني حتى هي صحيحه. دونك الأجوبة الصحيحة هما A B C et D. A B C et D. Donc le tableau d'amortissement l'annuité dégressive. Donc يعني دابا خاصني نحسب اش؟ خاصني نحسب l'annuité dégressive. نحاول اني نخدم l'annuité dégressive. المهم تابعوا معايا باش نشرحها لكم. دونك دابا نفس هذا ولكن دابا غنخدموا l'amortissement dégressif. دونك لامورتيسمون ديغريسيف لوطو كنقسمو على ثلاثه ديغريسيف كونستون اوتوني. ديما كندير مقارنه بين الديغريسيف والكونستون باش نعرف سميتو. المهم نجيو نحسبوا لي تو كونستون. لي تو كونستون كيفاش كتحسبوا في لامورتيسمون ديغريسيف؟ كنشد ديما شحال عندي الشهور عندي في هذا العام دونك عندي 8 كنقسمها على الشهور اللي كاينين في لا ديوغي دو في هما 60 ياك وكنضربوها في 100 كنضربوها في 100 كنشوفوا شحال تخرج لينا دونك الا شدينا 8 مقسومة على 60 دونك عطيني 13.33%. دونك ديما كندير مقارنة المشكل اللي كبير دابا هنا 40% هي اللي كبيرة ها هي. دونك اغوتوني 40%. دونك ديما العام الاول كنديرو باز دو كالكيل ولا فالور دوريجين. دونك غنخدمو ب 40% يعني غنشدو نحسبو ولكن عرضوا البال ان كاينه بروراتا. دونك غنشدو 24,000 غنضربوها في 40% ونضربوها في 8 على 12 يعني عندي بروراتا. دونك غتخرج ليا 6400 2400 في 40% في 8 على 12 يعني 8 شهور. دونك العام الاول هو الكيميل نفسه. الفي ان ا هو الفالور دوريجين موان لو كيميل دامورتيسمون. دونك عطيني 17,600. دونك هاد 17,600 هي نبدا بها العام الاول 17,600. من بعد ميم شوز نحسبوا دابا هاد العام الاول اللي مشى دابا شحال بقى عندي هاد العام شحال فيه مشى فيه 12 شهر غندير في البسط 12 شهر شحال بقى لي في لا ديغوفي مشاو 8 شهور دونك باقي 52. دونك هادي غنضربها في 100 ونشوف شحال تخرج ليا نحسبها. دونك 12 مقسوم على 52 دونك غتخرج ليا تقريبا واحد 23%. دونك شكون اللي كبير؟ باقي 40% هي الكبيره. دونك غنبقاو خدامين بلوطو دوغريسيف. دونك غنحسبوا دونك 17,600 غنضربوها في 0.4 ولا 40% هذا نقصد هذه نضربها في 40 هذه ما كاينش بروراتا حنا كاين العام كامل. دونك غتخرج ليا 7,040. دونك 7,040 غنزيدوها 7,040 زائد دونك هاد 6,040 نزيدو 7,040 تعطيني 13,440. دونك يعني الفي ان شحال كتساوي نشدو لا فالور دوريجين 24,000 غنقصو منو 13,440 دونك غتبقى ليا 10,560. 10,560 نبدا بها العام الجديد هي لا باز دو كالكيل العام الجديد لان ديغريسيف. دونك لا ميم شوز غنديرو شحال هاد العام فيه 12 شهر يعني الباس 12 وكنقسمو على شحال من العام. دونك مشات 8 شهور ومشات 12 يعني 20 شهر اللي مشات. دونك شحال بقات لي 40 شهر. دونك غنضربها في 100 ونحسب شحال كتساوي هاد لوطو.
دونك 12 مقسوم على 40 كتعطيني تقريبا 30%. دونك شكون اللي كبير؟ باقي لوطو ديغريسيف هو الكبير 40%. دونك نبقاو خدامين 40%. دونك غنشدو لا باز دو كالكيل 10560 غنضربوها في 40% عطاتيني 4224. دونك هاد 4200 دونك هاد 13440 نزيد لها 4240 224. دونك عطاتيني دونك نزائد 4224 عطاتيني 17664. دونك الفي ان ا توجور لا فالور دوريجين موان هادي. دونك تعطيني 6336. دونك 6336 دابا عام جديد. دونك هنايا لا ميم شوز هذا عام كامل. شحال بقى لي من شهر؟ دونك هذا عام كامل في البسط شحال بقى لي من شهر؟ دونك مشاو 8 شهور و12 و12 و24 يعني مشات 32 شهر. شحال بقات ليا؟ بقات ليا 28 شهر. دونك 12 مقسوم على 28 دونك عطاتني تقريبا عطاتنا واحد 42.85%. دابا هنا وقع عندي مشكل ديال الفاصله. دونك اغوتوني غنخدم بالكسر ديريكتومون نضرب في الكسر يعني نشد هاد 6336 نضربها في 12 على 28. 6336 نضربها في 12 على 28 ديريكتومون يعني بلا ما ندير بورسونتاج باش تعطيني باش ما يكون عندي مشكل فاصله. تعطيني كتساوي 2715.42 سي غير تقريبا وصافي. دونك غنزيدو هاد الكيميل القديم 17664 زائد 2715.42 غتخرج ليا كيساوي 20379.42. دونك نحسبو الفي ان ا غتخرج ليا 3620.85. دونك يعني ان هاد الفي ان ا ديال العام هذا نبدا بها الباز دو كالكيل ديال العام جديد. دونك هنايا شحال بقى ليا؟ عندي 12 مقسومه بقاو ليا 16 شهر لان بقات 16 شهر اللي بقات لان شحال بقات 12 شهر ديال 2019 4 شهور ديال 2020. دونك نحسبوها. دونك 12 مقسومه على 16 تعطيني 75%. دونك اغوتوني غنخدمو ب 75%. نحسبوها 3620.58 غتعطيني نفس الرقم اللي هو 2715.42. نفس الرقم هذا لان تحولنا خدمنا كونستون. كنعرفوا ان لامورتيسمون كونستون لانويتي ديال كل العيمان كتكون مساويه. دونك هنا لا باز دو كالكول نحسبوا لا باز دو كالكول. دونك عفوا نحسبوا الكيميل دامونتيسمون 20377.42 زائد 2715.42. دونك يخرج ليا لو كيميل هو 23094.84. دونك ابخي نحسبوا الفي ان ا. الفي ان ا هو هذا ناقص الكيميل. دونك الفي ان ا تخرج ليا 905.16. دونك نجي هنا نكتب هاد الفي ان ا. هاد الفي ان ا هي نبدا بها العامين 905.16. دونك هنا راه باين بقات ليا 4 مقسوم على 4 مضروبه في 100. دونك راه بيان سور غادي تكون 100%. دونك اغوتونيغ هو 100%. اغوتونيغ هو 100%. دونك هذا هنا شحال خرج لنا باين هو 905.16. إن جمعناها هادي مع هادي راه باينه تساوي ليا دابا دورجين هي 24 هنا 24000 ناقص 24000 هي 0. دونك هذا هو الطابلو. دابا نجيو نجاوبوا على لي كيستيون. نبداو بالسؤال رقم 12. لو طابلو دامورتيسمون لو طو لانويتي ديغريسيف دو 2015. لانويتي ديغريسيف دو 2015 لقينا فيها 6400. ها هي صحيحه. لانويتي ديغريسيف دو 2016 لانويتي ديغريسيف لقينا فيها 7040 صحيحه. لانويتي ديغريسيف دو 2017 لقينا فيها 4224 ها هي صحيحه. دونك هنا لانويتي ديغريسيف دو 2018 لقينا فيها 3000 قال لي هنا 3168. رجعنا للطابلو لقينا فيها 2715. دونك خطا. دونك هما الاجوبه الصحيحه هما ا بي سي. شوفوا دابا لو طابلو دامورتيسمون
le VNA dégressif ديال 2015 الفي ان ا ديغريسيف دو 2015 الفي ان ا ديغريسيف 2015 هي 17600 دونك يعني صحيحه صحيحه. الفي ان ا ديغريسيف دو 2016 15400 ديال 2016 الفي ان ا ديغريسيف دو 2016 15400 واش 2016 شحال لقينا فيه 10065 يعني خطا. الفي ان ا ديغريسيف دو 2017 اللي هي 6336 6336 6336 ها هي يعني صحيحه. والفي ان ا ديغريسيف دو 2018 راه زيرو اصلا. الفي ان ا ديغريسيف 2018 راه لقينا فيها هي لقينا فيها دونك يعني لي صحاح هما ا بي ا و سي. دابا اون لينيير لو 31 12 2015 لو 31 12 2015 في لو 31 12 2015 يعني يلاه العام الاول 2015 راه كونستاتيو لا بروفيزيون اون ديبيتي دو باش نكونستاتي لا بروفيزيون عفوا نكونستاتو لامورتيسمون باش نكونستاتي لامورتيسمون راه كان ديبيتي الكونت ديال دوتاسيون ديكسبلوطاسيون دي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون ولا دي انستالاسيون المهم بحال بحال ها هي يعني يعني صحيحه وكان كريديتي امورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج دونك هذه هي هما صحاح سي و بي دونك كان ديبيتي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون وكان كريديتي امورتيسمون دونك هادو صحيح. اون لينيير لو 31 12 2018 لو 31 12 2018 شنو واقع فيه؟ دونك 31 12 2018 كان فيه سيسيون كنعرفوا ان السيسيون لي زيتاب اللي كنديرو فيه اول حاجه كندير لوبيراسيون ديال السيسيون كنديبيتي الموين دو بايمون ديال السيسيون moyen de paiement ديال السيسيون هنا ا كريدي. دابا غنجي كونطابيليزي السيسيون الا زيد نكونطابيليزي السيسيون دونك اول حاجه غنديبيتي الكونت ديال كريونس سير سيسيون ديزيموبيليزاسيون الكونت ديال 34 81 34 81 في الديبي دونك ابري كنديبيتي برودوي سيسيون ديزيموبيليزاسيون كوربوريل الكونت ديال 71 13 هنايا بالبري دو سيسيون. المهم بري دو سيسيون ما عطاش ليا ماشي مهم كيف ما كان البري المهم هذاك البري نسموه حنا اكس. من بعد من بعد في الاخر العام كان اول حاجه كان كونطابيليزي ولا كونستاتي لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون دامورتيسمون ديال داك العام يعني شحال بقات عندي المده ديال داك العام. الا جينا مثلا داك العام دونك كندير دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او زامورتيسمون وهنا كنكتبوا امورتيسمون النوع ديالو المهم لو مونطو لان الكالكول ماشي مهم ما قاليش كالكيلي. هذا من بعد كندير نسجل السورتي ديال الاليمون السورتي كنكتبوا في ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي و امورتيسمون في الدي بي وكندير السميه ديالو هو انستالاسيون تكنيك باش نخرجوا. دونك هادو هما لي زيكريتور لي مونطور ماشي مهمين حيت ما قاليش حسب عطاني غير لي كونط وصافي مفهوم. دونك يعني قلنا ديبيتي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زانستالاسيون دو ماتيريال اوتياج ب 800 المهم عطانا لي مونطو يعني خصني ضروري نكالكيلي فهمت نكالكيلي. ولكن دابا اللينيير دونك اللينيير شنو كنديرو الطريقه باش كنخدمو انتبهوا مزيان. دابا خصني ندير المونطو اللي عندي هنايا كنشد كنجي كنحسب لانويتي هادشي راه ديجا شرحتو لكم في فيديو. لانويتي كنشوفو هو شحال من شهر بقى عندنا باش تباع. امتى تباع في شهر جوج 2018 داك 2018 شحال من شهر بقى عندي 2 موا دونك غنحسب الانويتي ديال 2 موا. الانويتي ديال حنا سيستيم لينيير دونك فالور دوريجين في لوطو في جوج على 12 الا جينا حسبناها غتخرج ليا 800 دونك هنايا 800 وهنايا 800 مفهوم. يعني ان هاد ا عندي بيتي دوتاسيون امورتيسمون صحيحه هكذاك. من بعد كنكريديتيو امورتيسمون دي زانستالاسيون ديال ماتيريال ب 800. من بعد ليكريتور الثانيه شنو كنديروا فيها؟ هاد لامورتيسمون هو الكيميل من نهار اللي تشرى حتى النهار اللي تباع من نهار اللي تشرى حتى النهار اللي تباع يعني كنحسبوا لو كيميل امورتيسمون من نهار اللي تشرى حتى النهار اللي تباع. دونك لو كيميل امورتيسمون نقدر نجي نسد لو كيميل دامورتيسمون ديال 2017 شد الكيميل دامورتيسمون ديال 2017
لو كومي ديال 2017 اللي هو هذا، وغنزيد ليه 800 باش يعطيني 13600. ها هي الطريقه سامبل 13600. ولا ممكن نخدموا بديك العلاقه الفالور دوريجين في لوطو في ام على 12، وام على 12 هو عدد الشهور. هاد ام على 12 ام على 12 هاد ام هو عدد الشهور من النهار اللي تشرى حتى النهار اللي تباع، ولكن بلا ما نضيع راسنا في الحسابات. انا ديجا درت له طابلو، دونك يعني غيخرج لي 13600. دونك هنا في الامورتيسمون نديرو 13600. هذا انستالاسيون كيدخل الفالور دوريجين 24000، والفينا هو الفرق. الفينا هو 24000 ناقص 13000 هي 10400. دونك يعني كنديبيتيو امورتيسمون انستالاسيون ديك الماتريال ب 13600 صحيحه، كنديبيتي هذه صحيحه حتى هي، وكان كريديت انستالاسيون صحيحه. دونك كلشي صحيح. دابا ننتقلوا لي بروفيزيون. دونك لي بي اش ام ان كريونس ديال 12000 درهم تي تي سي. دونك عندهم واحد الكريونس ديال دونك واحد الكليون جواد. هاد جواد كان واحد كنسالو واحد الكريونس دو 12000 درهم، ولكن هذه تي تي سي. دونك يعني خصني نحسب الكريونس اور تاكس. كنشدو 12000 تي تي سي كنقسمو على 1.2 باش يعطيني 10000 درهم. مفهوم؟ دونك تي في غادي تكون هي الفرق بيناتهم هي 2000. هذه التي في. دونك هادو هما لي زانفورماسيون. قال لك au 31/12/2015 on constate pour la première fois une perte probable de 20%. دونك يعني provision de 2015. مفهوم؟ بروفيزيون كتحسب ديما على الاور تاكس، يعني كنشد كريونس اور تاكس 10000 درهم نضربو في 20% باش تعطيني 2000. دونك هذه هي لا بروفيزيون كونستاتي 2000. من بعد قال لك au 31/12 جواد devient insolvable. هاد جواد devient insolvable. دونك devient insolvable يعني في 2015 غنكونستاتي عليه لا بروفيزيون. 2015 غنكونستاتي لا بروفيزيون. لو كريتير ديال 2015 يعني غندير دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس دو لاكتيف سيركيلون في الديبي غيدخل ب 2000، وغندير بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي هذه حتى هي ب 2000. هذا بالنسبه ل 2015. دونك 2006 بور 2006 شنو هو لي زيكريتور كونطابيليزي؟ اول حاجه كندير لا كونستاتاسيون دو بيرت لانه ديفيني انسولفابل. دونك كنديرو دو كون ديال بيرت sur créance irrécoverable نكتب état TVA facturé aucun débité le compte ديال client de te et litigieux كنديرو client de te et litigieux. هذا الكونستاتاسيون دو بيرت. دونك هذا كيدخل بالاور تاكس اللي هو 10000، وهذا ايطا تي في حسبنا تي في 2000، وهذا كيدخل ب 12000 درهم. من بعد كنانيلي لا بروفيزيون لان ديجا كانت عليه ابروفيزيون. شنو كندير اناليزاسيون؟ كنكتب بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي في الديبي، وكندير في الكريدي روبريز سور بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون. هذا كيدخل بلا بروفيزيون اللي ديجا كونستاتي هي 2000. ولكن قبل في 2015 راه خاصني ندير لا كونستاتاسيون ديال enfin le reclassement ديال لي كليون. دونك au 31/12/2015 خصنا نديرو ليه. دونك ضروري كنديرو لا كونستاتاسيون reclassement ديال لي كليون، يعني تحولوا من كليون عادي كليون دو تو. دونك كنديبيتي الكليون دو تو ليتيجو بالتي تي سي، وكنكريديتي لي كليون بالتي تي سي. يعني هاد لي كريتير ديال الروكلاسمون ديما شنو كنديرو فيها؟ ديما كنكتبوا هاد كليون دو تو ليتيجو، وكنكتب كليون عادي هنايا، وديما كندخلها بالتي تي سي، كيدخلوا بالتي تي سي. يعني هذا صحيح ا دي. دابا او 17 لو 31/12 يعني داكشي ديال لا بروفيزيون. هاي ليكريتور اللي قلت لكم. دونك كنديبيتي دونك هاد بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون كونت راتاشي. هذا نو هذا راه كريديتي ماشي ديبيتي. ها هو اللي ديبيتا هو هذا. فين هو نقلبوا عليه؟ ديبيتي دوتاسيون بروفيزيون كليونس. دونك هذه صحيحه، هذه خطا
لان بروفيزيون بور ديبريسياسيون كليون ب 2000 راه كتكريديتا ماشي كديبيتا. هذيك كريديتي ولكن هنا دار لك 2400 وخاصها تدخلوها ب 2000 يعني خطا. هذيك خطا. دوك الجواب الصحيح هو السي. الكيستيون 18 من هاد لوبيراسيون دو 2016 دونك كنا كنديبيتو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون اي كونتر اتاشي ها هي صحيحه. كنكريديتي روبريز بور بروفيزيون بور ديبريسيون لاكتيف سيركيلون صحيحه. كنديبيتي بير سيركيونس اي ريكوفرابل ها هي صحيحه. وكنديبيتي ايتاتيفيا فاكتوري صحيحه. او كنكريديتي ما كنكريديتش كليون كنكريديتي كليون دو تو اليجيبل لان ديجا هو كلاسيتي هنايا اللي جاوب صح هو ا بي سي دي. دونك هنايا كيستيون دو كور. Cochez les bonnes propositions. Les provisions ont un caractère définitif. خطأ. Les provisions sont probables, mais définitif. Les amortissements ont un caractère définitif. صحيحة. Les amortissements irrécovrables et définitifs. Une provision pour dépréciation est la constatation d'une valeur actuelle devenue supérieure à la valeur d'entrée. Non, l'axe. La provision est la dépréciation de la constatation d'une valeur actuelle devenue inférieure à la valeur d'entrée. خطأ. La provision est calculée sur le montant de créance hors taxe. Donc, صحيحة. اللي هنا شي حسبناه كتحسب لك ريونس اور تاكس. هنا المهم الجواب الصحيح هو بي اي تي. كوشي لي بون ريبوزيسيون. لي بروفيزيون ان كاركتير تومبورير صحيحه تومبورير لا بروبابل. لي امورتيزمون ان كاركتير تومبورير خطا. ان بروفيزيون بور ديبريسياسيون اي لا كونستاتاسيون دي فالور اكتويل ديفيني انفيريور على فالور دونتري صحيح. لا بروفيزيون كالكيل سو لو مونطون كريونس تاعي يحسب لها اور تاكس. دونك هذا هو امتحان درت لكم التصحيح ديالو ونتمنى انكم استفدتوا من هذا الاكسبليكاسيون هذا. ان شاء الله نحاول ان نزيد لكم دي زيكزامان اخرين. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست.